السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شباب. قبل ما نبدأ حلقتنا النهاردة حابب إن أنا أعرفكم بالفرخة الجميلة، نسميها كوكي مثلا. الفرخة كوكي دي يا شباب اللي حضراتكم شايفينها، الفرخة الكيوت الجميلة دي تمثل أكتر من 20% من اقتصاد مصر. في مصر أكتر من 3 مليون مستفيد من وراء الفرخة كوكي دي. يعني في ناس كتيرة جدا بتاكل عيش من وراء الفرخة كوكي، سواء بقى من مناديب أدوية، شركات علف، شركات كتاكيت، مربين الدواجن، بتوع النشارة، بتوع السماء. يعني الطبيعي على مستوى الدول كلها إن يحصل حاجة اسمها الأمن الغذائي. الدولة بتأمن احتياجاتها الغذائية زي القمح كده، برضو بتأمن احتياجها الغذائي من البروتين. وطبعا اللحمة غالية، فلازم طبعا الدولة إنها تتجه للحوم البيضة زي الفراخ البيضة علشان الدولة تأمن احتياج الناس من البروتين. ولا ايه يا كوكي؟ تمام. من هذا المنطلق ومن هذا التوجه فأنا كدكتور بيطري بوجه لحضراتكم كل الدعم وكل التحية، وأي سؤال حضراتكم محتاجين تسألوه في التعليقات إن شاء الله نكون عند حسن ظن حضراتكم. ونبدأ بقى على طول سؤالنا النهاردة. الفرخة كوكي بتسأل وبتقول: لو في نافق في المزرعة، لو عند حضرتك نافق في المزرعة أو في التربية المنزلية، سواء بتربي 50 ولا 500 ولا حتى 50,000 طائر، لو في نافق تنزل بمضاد حيوي أفضل ولا تنزل بخميرة أفضل، ولا تعمل زي بعض الناس وتحط الاتنين مع بعض وتمسك العصاية من النص؟ ده سؤال حلقتنا النهاردة. لكن قبل ما نعرف الإجابة ما تنساش تنزل حالا في التعليقات كالعادة، تصلي على حبيبك المصطفى عليه الصلاة والسلام، وتشترك عندنا في القناة علشان يصلك كل جديد. ويلا بينا حالا نبدأ على بركة الله. رجعنا لحضراتكم تاني من جديد ونجاوب على سؤالنا النهاردة. شوف يا سيدي، الخميرة الحية عبارة عن بكتيريا نافعة بتهضم العلف. يعني لو سألنا الفرخة كوكي دلوقتي وقلنا لها الخميرة أفضل ولا المضاد الحيوي علشان نزود وزن الفراخ، هتقول لنا إيه؟ الخميرة. الخميرة أفضل في حالة إيه؟ لما تحب تزود وزن الفراخ. طيب لما يكون عندي نافق، وده سؤالنا النهاردة، لما يكون عندي نافق وعايز أوقف النافق، احط خميرة؟ مش هتفيدني في اي حاجة. لازم احط مضاد حيوي الاول، لان النافق اللي شغال في المزرعة ده عبارة عن بكتيريا بتموت الفراخ، وعلاج البكتيريا انك تموتها الاول. لازم توقف نشاط البكتيريا الاول. طبعا في مضادات حيوية بقى بتشتغل على الجهاز التنفسي، فانت بتشوف والله الاعراض بقى برد وعين ورمة وراس منتفخة، اعراض تنفسية، بتجيب مضادات حيوية بتشتغل على الجهاز التنفسي. زي ايه يا دكتور سامح؟ نسأل فرختنا الجميلة الكيوت كوكي وهي تقول لنا. دي المضادات الحيوية اللي لما يكون عندك مشكلة أو برد في الفراخ يفضل إنك تستخدمها. طيب لو عندك مشاكل معوية، يعني النافق عبارة عن إسهال بني، الأعراض يعني عبارة عن إسهال بني، والفراخ مثلا بتبرك على الأرض ومفيش أعراض تنفسية، كل المشاكل إسهال أحمر، إسهال بني، إسهال أسود، مشاكل معوية، والفرخ وزنه كويس مفيهوش برد ولا حاجة ولكن في نافق، في الحالة دي أنت بتروح تجيب مضادات حيوية معوية. زي إيه يا فرخة كوكي؟ زي الاموكسيسيلين، الامبيسيلين، اللينكو برضو ماشي في الحالتين يشتغل كويس، سبايراميسين يشتغل في الحالتين كويس، الكوليستين برضو بيساعد. طيب انت كده عرفت ان لو في نافق بتجيب مضادات حيوية، سواء كانت مضادات حيوية تنفسية مشاكل زي البرد، او مضادات حيوية معوية زي الجهاز المعوي. طيب بعد ما بتحط الادوية دي لمدة 3 ايام، ايه بقى افضل حاجة تحطها بعد المضاد الحيوي ابو 3 ايام ده؟ افضل حاجة انك تحط خميرة حية. وهنا بقى ده الوقت المناسب انك تحط فيه خميرة حية. يبقى انا لو عندي نافق في المزرعة ما اجريش اجيب خميرة الا لما اوقف النافق الاول، الا لما اعالج الفراخ الاول. طيب هل ينفع احط الاتنين مع بعض، اجيب المضاد الحيوي واشغله وفي نفس الايام ال3 ايام دول احط خميرة حية؟ طبعا ما ينفعش. ليه؟ لان حضرتك المضاد الحيوي ده بيموت البكتيريا. الخميرة الحية اللي انت اشتريتها دي هي عبارة عن بكتيريا ولكنها بكتيريا نافعة، فانت لما بتحط مضاد حيوي معاها برضه بتموت مع البكتيريا الضارة. يعني المضاد الحيوي زي السلاح النووي، بينزل يضرب في ايه؟ في البكتيريا الضارة والبكتيريا النافعة. لازم نعالج الاول البكتيريا الضارة وبعدين نزرع في امعاء الفراخ البكتيريا النافعة اللي هتزود مناعة الفراخ، وزن الفراخ،
يعني اهميه الخميره ايه؟ بتزود الوزن، بتحسن وبترفع المناعه، بتنشط النمو، بترفع معامل التحويل، بتخلي الفراخ دايما في حاله مناعيه مزاجها عنب كده علشان ما يجيلهاش المرض. لكن لو جالها المرض مفيش حل غير المضاد الحيوي. وبكده يا شباب نكون جاوبنا على سؤال حلقه النهارده. يا رب اشوفكم دايما في خير واحسن حال. كان معكم الدكتور سامح عسل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.